السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الطلبة، كنتمنى تكونوا بخير على خير. دونك كما كتشوفوا معايا اليوم ان شاء الله دي سايبور غابي سور لونسومبل غون كانونيك. دونك غادي نشوفوا هاد الغابي او ميم طون غادي ندوزو باش اننا نصايبو هاد ليكزارسيس 3. دونك بطبيعة الحال منصايبوش كلو، مي غادي نصايبو غير هاد لا كيستيون الاولى. من بعد نقدروا نشوفوا ومن بعد لا فيديو جايه ان شاء الله غادي نكملوا لي زوطخ كيستيون. دونك متفقين الطلبة؟ يلا على بركة الله نبداو. ولي دابا انت اللي كتعرف، انت اللي كتشوف شنو دير ماشي نتافقوا. دونك ماشي مشكل على بركة الله. دونك باش الفيديو ما يكونش طويل وصافي يلا نبداو. دونك عندنا لونسومبل غون كانونيك. دونك بالنسبه لهاد لونسومبل غون كانونيك دونك عندنا الفوليوم اي فيكس مي لينيرجي و نومبر دي بارتيكول سون كوني او مويان. دونك حنا ما كنعرفوش يعني كل واحد يعني غير كيكون باش تسمع القضيه ديال المويان. دونك كتشد العدد كامل وكتقسمو. بحال دابا كنهضروا هاد القضيه ديال المويان راه هضرنا عليها بزاف. بحال دابا عندك واحد الطلبه ولا واحد التلاميذ في قسم وعندك النقاط ديالهم، كتعرف النقطه ديال شاك واحد مي في الاخر كتشوف لا مويان ديال القسم بحال كيكون 12 13. دونك سا ديبون متفقين. دونك الطلبه دونك عندنا اونكوني اون مويان افيك هاد لينيرجي. دونك هي التراس ديال الغو في الاج. دونك دائما الدراري ملي كنهضر على لا مويان ديال شي غروندور دونك راه كيجينا هو التراس ديال الغو. هاد الغو افيك هاد الغو هي لا دونسيتي متفقين في هداك لو بارامتر متفقين. افيك هنا كنستعملو بارامتر د لاغرونج دونك هو واحد سور كا بي تي. دونك بيتا كا بي تي متفقين. والدوزيام اليمون اللي ضروري تا هو مهم دونك هو لو نومبر دي بارتيكول ان. دونك قلنا دائما هو التراس ديال الغون التراس ديال لا دونسيتي في داك البارامتر متفقين. افيك هنايا عندنا هاد البارامتر د لاغرونج هنايا كيكون عندنا ناقص نو. دونك افيك هادي كتساوي هنايا ناقص نو بيتا. هادي لوتيلدا صافي. دونك هاد الدراري هو بوتونسيال شيميك. دونك بوتونسيال شيميك ديفينيسيون ديالو هو لا فارياسيون اللي كتوقع لينيرجي لوغسكون اغاش ولا كان اجوتيو شي بارتيكول في داك السوليسيون ديالنا. افيك الطلبه دونك عندنا هاد الاش ملي كان بحال دابا هادي ديك ليكواسيون او فالور بروبر. دونك عندنا لاميلتونيان بروج تاع هاد لا باز اللي هي ام واحد ام جوج ام جيسكا ام ان. دونك راه هي لينيرجي ان ديال لي بارتيكول ان بروج تاع هاد لا باز. افيك هاد لا باز هاد ام واحد ام جوج ام جيسكا ام دونك راه وحده عندها واحد الكوردوني متفقين. باسكو عندنا ان بارتيكول دونك عندنا ان كوردوني متفقين. عاد فالان حتى هي كذلك. دونك الطلبه هنايا الفرق اللي كاين ما بين لونسومبل غون كانونيك و سومبل كانونيك هو هاد التيرم هذا متفقين. دونك عندنا زد جي دونك حتى هي كيما العاده تساوي لنا التراس ديال ليكسبونس ديال ناقص بيتا اش بليس هاد ني تيلدا في ان متفقين. دونك هذا هو فين عندنا الفرق متفقين الدراري. يلا بداو. دونك كيما كنعرفوا ان هاد التراس هو لا سوم ديال لي زونسون لا سوم ديال لي زيليمون ديال دياغونال ديال الماتريس. دونك غتجينا ليكسبونسي ديال هاد نو. دونك هاد نو تيلدا دونك غادي نعوضوها متفقين. دونك حنا هنا عندنا ناقص مع الناقص مي هنا عندنا نو. دونك غتجينا هي نو في بيتا. دونك هي هادي لا سوم على ان ليكسبونسي ديال ناقص بيتا او ان متفقين. دونك الدراري هاد لا سوم دو ان تاع ليكسبونسي ديال ناقص بيتا او ان شنو هو هو لا فونكسيون دو بارتيسيون ديال لونسومبل كانونيك متفقين. زد كانونيك. دونك عندك زد كانونيك دونك راه هي هادي متفقين. دابا الدراري غادي ندوزو باش نشوفو لي غروندور فيزيك اللي كنحتاجو بالنسبه لهاد لونسومبل غون كانونيك. دونك اول حاجه عندنا لينيرجي. دونك لينيرجي راه بحال الاخرى هي لينيرجي كتساوي لنا هي كتساوي لنا ناقص ديريفي بارابور بيتا ديال لوغ ديال زد جي متفقين. زد ديال لونسومبل لا فونكسيون دو بارتيسيون ديال لونسومبل غون كانونيك. دونك هادي كتحسبها ملي كتحسب لينيرجي هي ديريفي بارابور بيتا متفقين. لو نومبر دو بارتيكول حتى هو عندنا ان كتساوي لنا هي او سور اي ديال ني تيلدا لوغ دو زد سي متفقين. دونك كتقسم على هاد لي بارامتر د لاغرونج. راه في الاولى كديريفي بارابور بيتا وفي الثانيه كديريفي بارابور هادي افيك. هنا كاينه افيك ناقص بالنسبه لينيرجي وهنا مكاينش ديك ناقص بالنسبه لنومبر دي بارتيكل متفقين. دونك الدراري دابا ندوزو لهاد لو غرون بوتونسييل. دونك الدراري هاد لو غرون بوتونسييل راه اكسبريسيون ديال لينيرجي. راه هو هاد لو غرون بوتونسييل هنا راه كيمثل لنا هو ديك
الانرجي ليبر دونك هي الموز اف بالنسبه لاش لونسومبل كانوني متفقين. دونك هنا اوميغا الاخرى كانت عندنا اف كتزيد ناقص كا بي تي زيد جي زيد كون كانوني متفقين. راه ما بيناتهم والو. دونك غتجيك لونتروبي حتى هي لا ميم شوز اس كتساوي ناقص دي ديال اوميغا سور دي تي متفقين نو سون كونستون. من بعد دوزنا لا ديسبيرسيون. دونك لا ديسبيرسيون سيغما ديال او كاري دونك راه حتى هي كيما هكا متفقين. اذا الطلبه هادو هما لي غروندون اللي كنحتاجو وخاصة هاد لو غرون بوتونسييل. ومن بعدو كنستنتجو ديك لا بريسيون نومبر راه عندنا نومبر ان دونك بقاتنا هاديك لا بريسيون وهداك الميسير متفقين. دونك راه غادي نشوفو الغولاسيون اللي كنستعملو باش اننا نحسبو صافي متفقين. يلا الطلبه دابا ندوزو باش نشوفو هاد لونسومبل غون كانونيك. دونك عندنا لونسومبل غون كانونيك سوا عندنا واحد الغاز غيال دونك الدراري ما عندناش غاز بارفي. دونك سا ديبون يقدر في التمرين تاع الهاكيجي يقدر يعطيك غاز بارفي متفقين. ماشي مشكل ماشي ضروري اننا ملي كنهضرو على لونسومبل غون كانونيك تقول لي لا راه عندنا غاز بارفي ماشي ضروري. الا تقول لي راه كاين ضروري خاصنا غاز غيال لا يقدر يكون غاز غيال يقدر يكون غاز بارفي اللي كان متفقين. دونك سواء عندنا واحد الغاز غيال ديلوي فورمي دو ان موليكول monoatomique identique les interactions entre les molécules sont négligeables. L'hamiltonienne de ces gaz du gaz se crée sur la forme avec un pi au carré OH ne dépend que du variable interne donc les niveaux d'énergie de cas de la molécule associée à son état fondamental à ses états excités sont les valeurs propres discrètes de H. La première question, calculer la fonction la grande fonction de partition en fonction de la partition interne de la molécule en fonction donc il y a en fonction de la H. donc هنا راه عطاها افيك هادي راه هي ديك هادي اللي كيما كتشوفوا معايا. دونك هاد الزيد هادي راه هي داك التخاص ديال اش هادي ديال لونسومبل كانونيك. هنايا راه مكايناش ديك العالم الرياضي متفقين. يلا ندوزو باش نشوفو الحل ديالها. دونك الدراري شنو قلنا كدا اش ان كيتكريا على هاد لافورم. دونك عندنا زيد سي دونك عندنا زيد جي كيساوي هي التخاص ديال اكسبوز ناقص بيتا اش بليس مي في ان نو في ان متفقين نيتيل دا. دونك غتجينا هي لاستوم ديال ليكسبونس ديال بيتا نو ان في زد سي. دونك انا عندي الغرض باش انني نحسب زد سي وهادي ما غاديش نهضر معاها ما غاديش نتصرف فيها صافي. دونك الدراري عندنا زد سي دونك راه ساهله ما فيهاش ماشي حاجه. دونك راه كنا حسبناها شحال وقتها هي ليكسبونس ديال ناقص لانفيني جيسكا بليس انفيني ليكسبونس ديال ناقص بيتا اش ان دونك بي من اي ايكال واحد جيسكا ان دونك ديال ار. دونك راه هي ليكسبونسيال هي التخاص ديال ليكسبونسيال ديال ناقص بيتا اش ان مضروبه في ديك ليسباس دو فوليوم الفوليوم ديال ليسباس دو فاز متفقين. دونك هداك الفوليوم ديال ليسباس دو فاز كان روبلاسي باغ هاد لا فالور وعندي لي بارتي كي سون انديسيرابل دونك ضروري خصني نقسم على دي متفقين. دونك كتجينا زد سي كتجينا مع هاد الاش هاد اش ديال 3 ان. دونك قلنا هادي راه هاد ليكسبريسيون هذا كامل راه هو داك ليسباس دو فاز الفوليوم ديال ليسباس دو فاز متفقين. دونك كتخرج لنا هادي. دونك كتجينا في الاخر هادي هاد العلم الرياضي. يلا على بركه الله. دونك مع ديك الاش دابا الدراري هنا ملي عوضت بهاد الاش راني هنا ما كنهضرش معاه. دونك هاد الاش راني عوضت بها هادي كامل باش ردوا معايا البال متفقين. دونك غتجينا هي واحد على ان ديال داك داشي. دونك كان هنايا عوضت بالدي بي متفقين. دونك هنا راه خاصني ندير من بي من اي ايكال واحد جوسكا ان متفقين مضروبة عاود في هاد ليكسبونسيال ديال هذا ديد ار. دونك اللي هي ديد اكس ديد ايكغيك ديد زد اي مضروبة في هاد التخاص. دونك هاد التخاص هذا ما غاديش نهضر معاه متفقين. يلا دونك غتجينا هادي راه كيما العادة. دونك هنايا جينا هادي غتجينا في اس ان عاود في هذا انتيغرال معروف على بويسونس تروازين. دونك غتجينا في الاخر هي زد سي. دونك غتجينا هاد لافالور متفقين. التخاص ديالي on a les molécules sont identiques. دونك غتجينا هاد التخاص هادي. دونك راه هي بحال هي التراس في التراس في التخاص في التخاص متفقين. دونك غتجيك هنايا التخاص ديال هادي راه هي هاديك لاصوم ديال اش اي. دونك غتجيك التخاص هذاك داكشي. دونك غتجيك التخاص ديال هادي هي التخاص ديال ليكسبونس ديال ناقص بيتا اش اي على بويسونس متفقين. دونك غادي نجي نعوض هنايا تو سامبلومون.
دوكا تجينا هاد لا فالور هادي. دوكا الطلبة هنايا شنو كنلاحظوا اننا عندنا هاد لا غولاسيون راه مغياليزا صافي. افيك هادي نعوضها بزد ديال تي صافي. دونك هنا تجينا زد على بويسونس ان. دونك تجينا حنا كنعرفو ديفلوبمون ليميتي ديال ليكسبونسيون ديال اكس هو لا صوم ديال ان اكس على بويسونس ان سور ان فاكتوريال. متفقين؟ اذا حنا عندنا هادشي كامل اس ان مع هاد الان فاكتوريال مع الله يرجع البركة تجي مقادة. متفقين؟ اذا غتجيك اسيدي هي دونك غتجيك هاد ليكسبونسيال ديالاش فين ما كانت ديك ان غتجيك هنا ليكسبونس. هاد لاصوم غادي يمشي حيت هو كاين هنا غتجينا ليكسبونسيال ديال بيتا يو في دو بي ام سور بيتا على بويسونس 3 دومي مضروبة في زد على دو تي. دونك هادشي غنطيح فيه الاخر. متفقين؟ اذا الطلبة غنشوف كان على الله صعيب باش نزيدو شي حاجة اخرى. ولا الطلبة جو بونس خليو حتى الخطرة الجاية باش نكون داكشي فيديو مريقل. دونك صافي بارك علينا. يلا تشاو.